السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. خلينا نتكلم كده النهاردة على جزئية مهمة بتقابلنا دايما في الشغل. هي إن احنا بنيجي نعمل عملية تحويل مخزني ما بين اتنين لوكيشن. بيجي معانا هنا على انترنت ترانسفير، بنحتاج نحط اللوكيشن التاني الخاص بعملية التحويل. تمام؟ أنا على سبيل المثال أختار اللوكيشن رقم اتنين، والحتة اللي فيها شوية صعوبة إن أنا بيبقى عندي هنا المنتجات، يا إما بختار كده واحد واحد، يا إما أفتح سيرش مور وأسيرش عن المنتج، أو إن أنا أكتب كوده، أو إن أنا أحط، ما فيش اختيار لأكتر من منتج مع بعض. فأنا حتى لو قلت إن أنا عايز أعمل باي كاتيجوري، وإن أنا عايز أحول الكاتيجوري دي من مكان لمكان تاني، على سبيل المثال المنتجات اللي في الكاتيجوري دي أحولها من اللوكيشن ده للوكيشن اللي أنا عايز أختار كذا منتج يعني، ما بقدرش. فبالتالي بحتاج ان انا اختار منتج منتج. طبعا على مستوى عندي 100 منتج، 200 منتج، عدد كبير من المنتجات، فده هياخد مني وقت كبير في عملية الاختيار او عملية السيرش. طيب انا عملت ايه؟ عملت جزئية خاصة بسيرفر اكشن جديد، وقلت ان انا هنا عندي سيرفر اكشن اسمه created. خلينا نجيب created by، اللي هو آم، شوف هو اصلا create. طيب هو مش موجود، خلينا ننشئه من أول وجديد. نقول عندنا هنا create، تمام، internal transfer. تمام، هقول إن ده هيبقى على التك execute كود، وهاجي هنا هختار الموديل، هقول quants. طيب هقول quants ده ليه؟ هنشوف مع بعض وإزاي إن إحنا جبنا الكوانتس ده من المكان بتاعه. هنيجي هنا كده على نعمل دوبليكيت من التابة، ونروح على لوكيشن عملية التحويل، ونعمل كده واحدة جديدة. هنا هنبص هنلاقي إن المديول اسمه ستوك. سوري، هنروح على اللي هو إحنا مش عايزين نعملها هنا، عايزين نعملها في الريبورتنج، في اللوكيشنز. هاجي أبص هنا إن نلاقي إن هنا الستوك اسمه ستوك كوانت، الموديل اسمه ستوك كوانت. فأنا هاجي أختار هنا كوانتس، وهحط الكود بتاعي. تمام، انا عندي هنا الكود بتاعي، واقول ادي الكود. طبعا خليت شات جي بي تي كده يجنريت معايا الكود ده بشكل سريع، بحيث ان هو يساعدني عليه. وسيفت واعمل كريت كونتكستوال اكشن، وبعد كده اروح على المكان بتاع اللوكيشن. طبعا انا على سبيل المثال حبيت ان انا اختار هنا، يعني نعمل فريش برضه عشان يسمع معانا الاكشن. ونيجي على الريبورتنج، نقول له لوكيشن، ونقول له جروب باي كاتيجوري. على سبيل المثال انا عايز الكاتيجوري دي المنتجات اللي جواها تروح معايا في عمليه الاستلام. وهنسال هنقول طب انا لما اجي اخد الكميات هاخدها بناء على ايه؟ هاخدها بناء على الاون هاند اللي موجود في المنتج، عايز احولها كلها او اعدل اثناء عمليه التحويل. هاجي هنا اكشن، اقول له كرييت انترنال ترانسفير، هلاقي ظهر معايا الاكشن اللي احنا حطيناه. ممكن نعمله هنا كبوتن برضو، مفيش مشكله. وبعد كده نقول كرييت، هنلاقيه سمع معايا بالاون هاند بتاع المنتجات، وده فيلد انا ضفته زي ما ضفناه في السيلز اوردر وشفناه معانا. ممكن نرجع للفيديو ده، وهنلاقي الديماند هو الكميات اللي موجوده اوريدي في ال في الاون هاند. وهنا اقدر احدد بقى اللوكيشن بتاعي اللي هو وير هاوس 2. تمام، واحول المنتجات بتاعتي من الوير هاوس اللي انا عايزه للوير هاوس اللي ناقص فيه الكميات دي، واقول له هنا مارك اس تو دو وفاليديت. بدل كده عندي المنتجات كلها بقت موجودة في المخزن التاني. لو رحت على ريبورتنج مرة تانية، بص هلاقي إن أنا عندي جروب باي لوكيشن، عندي التو لوكيشن، السبع منتجات اللي موجود هناك اللي كانت موجودة في لوكيشن واحد ومبقتش موجودة غير في لوكيشن اتنين. دي كده ايه بتسهل علينا ازاي ان احنا نقدر نعمل تحويل مخزني بشكل اسهل واسرع. فيها تيبس اند تريكس كده الكود، وان شاء الله تساعدنا في شغلنا. شكرا، سلام عليكم.